ما يبقاش ولد المراة في الارض يركعك، لا اللي عنده الفلوس، لا اللي عنده السلطة، لا اللي عنده السلاح، لا اللي عنده الجاه، لا اللي عنده الاولاد، لا اللي عنده اللي يكسب من الدنيا. والله هذا النيف هذا ما يهبطوا لك الارض. علاش؟ حيت انت تعيش تعتقد ان هذا النيف وهذه الجبهة ما كيهبطوا الارض الا لرب العالمين. النقطة الى السطر. شكون اللي غيتحكم في واحد بحال هذا؟ غتحكم فيه ال corporate، غتحكم فيه الشركات متعددات الجنسية، غتحكم فيه شهوة ديال المناضه، غتحكم فيه شهوة ديال برجر، غتحكم فيه la mode اللي كل شوية جالسين كيبدلوا لك باش انت اللي تعاود كل مرة خصك تبقى تشري. شكون غيتحكم فيه؟ غيتحكم فيه الشوفه ديال الناس اللي غتشوف فيا خصني نكون كل نهار مبوكس بواحد الطريقة ومصوب شعري بواحد الطريقة ومقاد الماكياج ديالي بواحد الطريقة. ما يتحكم فيك حد. واش عرفتوا شحال ديال المينوطات مضروبين لينا، شحال ديال العبودية نصرفها لغير الله في الصباح والمساء؟